السلام عليكم الأخوات والإخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم انفو بيرتينونت. في المعاملات اليومية ديالنا أكيد كنضطروا بعض المرات أننا نتعاملوا بلو شيك. داكشي علاش اليوم على قناتكم انفو بيرتينونت جبنا لكم كل المعلومات اللي غتفيدكم على لو شيك. نبداو بالتعريف الكلاسيكي ديال لو شيك. Le chèque, c'est un écrit par lequel le tireur donne ordre au tiré de payer un bénéficiaire. شكون هو لو تيرور وشكون هو لو تيري وشكون هو لو بينيفيسيير؟ لو تيرور هو واحد الشخص اللي كيملك حساب في البنك وكيعطي امر لهذا الاخير باش البنك يخلص لينا لو بينيفيسيير. اجيو تتبعوا معايا دابا وتعرفوا كيفاش كنعمروا ان شيك pour éviter les impayés. في لو شيك كنعمروا لو مونطون ان شيفر اي المبلغ بالارقام، من بعد كنعمروا لو مونطون ان لتر اي المبلغ بالحروف. كنعمروا ايضا لو نون دو بينيفيسيير اي اسم المستفيد من الشيك، وكنعمروا لو ليو دو كرياسيون اي المكان اللي كنا فيه فاش عمرنا لو شيك. كنعمروا لا دات دو كرياسيون اي التاريخ اللي عمرنا فيه لو شيك، وما نساوش التوقيع هنايا. كنسمعوا ايضا كلمه شيك باغي. اشنو كتعني؟ Le chèque barré ne peut en aucun cas être encaissé en espèces, mais plutôt doit être versé dans un compte bancaire. Cependant, peut être transmis à des tiers. بمعنى انه هاد لو شيك هذا ما كنتخلصوش فيه اسبيس وخاصنا ندفعوه في حسابنا، ويمكن لينا نخلصوا به اشخاص اخرين. كيفاش نعرفوا لو شيك باغي؟ لو شيك باغي كنعرفوه بهاد جوج الخطوطه، وإلا ما كانوش كيخصنا نزيدوهم بستيلو بحال هكا. كنسمعوا ايضا بكلمات شيك نون اندوسابل. اشنو كتعني؟ لو شيك نون اندوسابل ne peut en aucun cas être transmis à des tiers, mais peut être encaissé en espèces à la banque ou bien versé sur le compte. بمعنى انه هاد لو شيك غير قابل للتظهير، ما يمكنش لينا نخلصوا به شخص اخر، ولكن اللي فسميتو لو شيك يقدر يخرجوا اون اسبيس او لا يدفعوا في حسابه. لو شيك نون اندوسابل كنعرفوه بهاد العلامه اللي كتشوفوا، وإلا ما كانش هاد العلامه كيخصنا نكتبوها بلو ستيلو بحال هكا. ندوزو دابا نعرفوا لو شيك سيرتيفيي. Le chèque certifié, c'est une garantie sûre de paiement. La signature de la banque constate l'existence de la provision et la bloque au profit du bénéficiaire pendant 20 jours. بمعنى أنه لو شيك سيرتيفيي البنكة هي اللي كتضمن الخلاص ديال لو شيك لمدة 20 يوم من تاريخ توقيع البنكة. أما لو شيك بانكير. Le chèque de la banque, c'est un chèque bancaire particulier dont le principal avantage est d'assurer aux créanciers le paiement de la somme due. بمعنى أنه البنكة كتعطي له شيك ديالها أي 100% الخلاص كيكون مضمون. وهنا كنحذركم أخواتاتي وإخواني، attention تاخدوا لو شيك كضمانة لأي سبب كان. Les chèques ne peuvent pas être conservés à titre de garantie. Ils doivent être présentés rapidement à l'encaissement. والأشخاص اللي كتاخد لو شيك كضمانة كتواجه عقوبة لونبريزونمون أي الحبس من سنة إلى 5 سنوات، زائد غرامة مالية بقيمة 25% من لو مونطون ديال لو شيك. واتونسيون الأخوات والإخوان، في حالة ما إلا رجع لكم لو شيك بموتيف بروفيزيون ما كايناش في الحساب، ويخصنا نخلصوا اون اموند فيسكال عند وحده من لي بيرسيبسيون دو لا تريزوري جينيرال. وهاد لاموند كتساوي في حالة لا بروميير انجونكسيون كيخصنا نخلصوا 5% من قيمة الشيك اللي رجع امبايي، وفي لا دوزيام انجونكسيون كنخلصوا 10% من قيمة الشيك اللي رجع امبايي، وفي حالة لا تروازيام انجونكسيون او اكثر كنخلصوا 20% من قيمة الشيك اللي رجع امبايي. غنخلصوا 1.5% من قيمة الشيك إلا كانت لا دات ديال لامبايي قبل من 31 ديسمبر 2019 avec un plafond de 10 000 dirhams pour les personnes physiques ou 50,000 dirhams pour les personnes morales.
Le délai de prescription d'un chèque إذا كان émis داخل المغرب هو عام و20 يوم، أما إذا كان émis خارج المغرب فهو عام و60 يوم. وفاش كنقولوا émis كنقصدوا بها le lieu de création. ان شيك بريسكري ما كيعنيش بانه لو شيك ما بقاش صالح، لكن كيصبح باعتراف بدين. في الاخير الى عجبكم الفيديو ما تنسوش بارطاجيوه مع اصحابكم، واذا كنتو مازال ما تابونيتيو في لاشين تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.